आयतल कुर्सी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. عافية. سورة اللهب سورة النصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة اللهب مكية تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب بسم الله الرحمن الرحيم في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم سورة النصر مدنية إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. उज़ैर आप सूरतुल फातिहा सुनाइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفاتحة مكية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. सनाउल्लाह सूरतुन नस्र। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة النصر مكية بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. हाफिज़। सूरतुल इखलास सूरतुल कौसर। سورة الإخلاص مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد يولد ولم يكن له كفوا أحد سورة الكوثر مكية بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. सूरतुन नास। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم سورة الناس مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة اللهب. سورة اللهب مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل الله تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. আলিশা সূরাতুল কাউসার। سورة الكوثر مكية بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. আফিয়া সূরাতুল ইখলাস। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الإخلاص مكية قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. সূরাতুল কাফিরুন। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الكافرون مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. সূরাতুল ফালাক। سورة الفلق مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاشق إذا وقب ومن شر أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.